يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إن شاء الله تكونوا الناس الكل بخير. اليوم رجعنا لكم بمقطع جديد وربح جديد في ال AppGallery. قبل بداية المقطع ما تنساوش ال like والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. وبالنسبة للناس اللي ماش قاعد توصل لهم الإشعارات، ما تنساوش تنحيوا الاشتراك وتعاودوا تشتركوا مرة أخرى في القناة وتفعلوا جميع الخيارات الموجودة في زر الاشعار باش يوصلكم كل ما هو جديد وتخلطوا على الاحداث من الاول بالكل. OK، اليوم باش نحكيو على احداث مضمونة الربح، معناها 100% مع التوقيت وكل شيء. ثلاثة احداث يعني تربح منها كل ليلة، يعني في كل ليلة نقولوا 100 جوهرة، 300 جوهرة، انت ومعناتها والسرعة متاعك في دخول الأحداث وسبينات. OK به. بالنسبة للحدث اللي نبداو به الأول، اللي هو حدث موجود في صربيا عند 3 أيام أو نهارين من اللي حل الحدث. OK به، الحدث موجود كما لحظة بركة نحطو صربيا باش تتأكدوا اللي هو صربيا. OK أني صربي. OK الحدث موجود في الواجهة هذية أو موجود في ما لقيتهاش فما تنجم تلقاه لهنا في البلاصة ذي. normalement هذا تدخل وتلقى الحدث نتاعنا. OK بندخلوا احنا الحدث اللي هو هذايا، يعني الجوارب هذوما تاع الكريسماس اللي احنا ما نعرفوش بيه كما نقولوا، ما احنا نعرفوا كان ناكلو هكا في الكريسماس. OK باهي، عندك تطبيقات انواع واشكال. هنا يقول لك زوز تطبيقات تاخو بيها spin، يعني تضغط على واحدة من جوارب اليوم 13 تنزل على 13، مثلا غدا 14 تنزل على 14، تدخل معك الحدث وتاخو النقاط متاعك. نوريكم الربح متاعي انا. OK زي البارح انا ربحت يعني ذوما كذا وكذا، وعندك 20 نقطة. بالنسبة لحدث صربيا عندك خمس ستة كودات تساوي دولار، يعني تفتح ستة حسابات تاخو دولار وتقوم بشحن عادي. كان فما مشكل تنجم كالعادة طريقة ال VPN، يعني تسكر الهاتف وكل شيء. OK بين نمروا للحدث الموالي. الحدث الموالي اللي هو في serveur النرويج. به نعرف الحدث القديم الموجود في serveur النرويج اللي هو موجود في الأسفل اللي هو ذا، نجم تربح منه زاد في مازال فيه الربح وكل شيء مع التوقيت نتاعو اللي هو 1 بعد منتصف الليل بتوقيت تونس والمغرب والجزائر، وزائد ساعة بالنسبة لمصر، زائد ساعتين بالنسبة لدول الخليج. بالنسبة للأحداث الكل نفس التوقيت، يعني من غير لا نسأله خاطر نفس التوقيت وحاجة معناها نعرفها. OK بيه الحدث اللي حل جديد ما خاطي الحدث القديم اللي هو ذايا في ال Christmas campaign نروي. نقوم بالدخول إلى الحدث. OK باش يجيك الواجهة هذه. OK باش وين باش نلقاو احنا الحدث؟ ما فما حتى شيء لهنا. الحدث موجود في رقم 13، غدوة 14 تدخل 14. نقوم بالضغط على 13 هذا. OK يجيك الحدث هذا اللي هو فيه النقاط. عندك لهنا الحدث سهل على الاخر كالعادة، خمسة تطبيقات تاخو chance يعني spin. عندك لنا 15 تطبيق، يعني عندك ثلاثة سبينات، يعني ثلاثة كودات مضمونين مع الساعة 1 بعد منتصف الليل بتوقيت تونس والمغرب والجزائر، زائد ساعة بالنسبة لمصر، زائد ساعتين بالنسبة لدول الخليج كما نعرفوه، معناها حاجة عادية والربح مضمون كما قلت لكم. وبالنسبة للنرويج تسعة كودات تساوي دولار، يعني تعمل أكثر من حساب ودور، يعني ثلاثة حسابات تاخو دولار وتشحنهم عادي بال VPN، تشحنوا normal. OK بين مر الحدث الموالي. الحدث الثالث والأخير واللي تنجم تقولوا فيه فما إشكالية وتنجم تربح فيه تنجم ليه، أما تربح مع التوقيت لنفسه، ما نعاودش نقولوا باش ما يطولش الفيديو، راكم تعرفوا رجعت ليش تعرفوا التوقيت. بالحدث اللي هو في serveur الصين. الصين تدخل إما من الهدية هذه، تدخل منها هكا لحظة بركة وتلقى الحدث من الفوق، وإلا والفوق والهنا نفس الشيء، وإلا تنزل اللوطة باش ما تقعدش تستنى، تلقى الحدث مباشرة من هنا. تدخل الحدث نفس الموضوع نفس الحكاية، انك تقوم بتحميل التطبيقات وتعمل spin. بي فما مشكلة في حدث الصين انك تحمل تطبيقات وما تجيكش spin. شنية الحل نتاعها؟ ال connexion ضعيفة باش تطلع لي تطبيقات، يعني برشا تطبيقات نجم تحملهم الكل. المشكلة وين؟ انك مثلا نقولوا حملت ثلاثة تطبيقات ويقول لك لا ما تنجمش تعدي spin. دي اخرج من التطبيق فرد مرة وعاود ارجع. لهنا تكون لك صفر. اما كي تسكر التطبيق ترجع تاخذ معناها السبينات نتاعك. مثلا حملت خمس تطبيقات تلقى خمس تطبيقات، فما حتى اشكال. وبالنسبة للنقاط، 7 نقاط تساوي دولار، يعني سينار fois 7 يعني تساوي دولار. الحاصل ولاد، هذا هو الحدث متاعنا. ما تنسوش اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد، وتنضموا معنا للديسكور اللي هو تفسخ قديم، اما احنا عملنا ديسكور جديد، ان شاء الله يكبر يرجع كما قبل 1500 عضو ونرجع للتحقيق وكل شيء. الحاصل ان شاء الله عجبكم ولاد الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.